السلام عليكم ورحمة الله. هذا السد علال الفاسي، دوار الواسع لهاد الجهة، ها هو كتشوفوه هنا. السد هو هذا، اللهم بارك، واحد السد زين تبارك الله ما شاء الله. ها الاخوان سابقيننا، غادي نهودوا اليوم، غادي نطيبوا الطاجين ان شاء الله وغادي نتبحروا بحالو بحال البحر حتى هو. وهذا السد باش يعجبكم الخوت، هذا السد هذا جا من فوق صفرة. هذا السد هذا زوين كبير، مساحة كبيرة، كتجلس فين ما بغيتي، كتجلس بوحدك، اتساع بعيد على بنادم. كتلقى واحد جالس هنا، واحد المسافة كتلقى عاوتاني الناس اخرين. وكاين واحد البليصه كيتجمعوا فيها هذوك، كيخيموا فيها، كيباتوا. كاين اللي كيجلس 15 يوم، كاين اللي كيجلس شهر، كاين اللي كيجلس سيمانه، على حسب المستطاع ديالو. لقيت واحد الناس واحد النهار مخيمين هنا، شنو جايبين معاهم؟ جايبين الدجاج بلدي ورابطينه حداهم، وكل يومين كل نهار كيذبحوا وحده. بحكم الثلاجة ما كايناش كيديروا هاد القضية هادي اللي هي زوينة الصراحة. وحنا اليوم حنا من داك الناس جايين ندوزو شي نهار ان شاء الله يكون زوين، نتمتعوا بالخيرات اللي عطانا الله. والحرارة هي اليوم غادي تكون طالعه، سمعوا غير هاد الصوت هذا ديال هاد ما عرفتش شنو سميتو، ما كيسكتش في الحرارة. هاد السد هذا سبحان الله العظيم كان كيشد حتى لذاك الراس، راه هو هذاك هو التالي ديالو. والفم الا بغيتي تهود له خصك واحد 3 ساعات ولا ساعتين ديال الطريق باش توصل تقريبا للفم ديال الشلال. كاين المسافة، الماء موجود الحمد لله، ولكن هاد العام تقريبا هادي عامين ولا 3 سنين نقص بزاف، بدا كينقص. شوف شحال ديال الربيع ولا تيبان هاد الجهة، هادو كلها ولات فلاحة، كلها كانت عامرة بالماء. شوف ما شاء الله سد علال الفاسي. انا تنصح الناس اللي ما تيبغيوش الزحام وما تيبغيوش يجلسوا حدا بنادم بزاف، وحتى العائلات يمكن لهم يجيو للفم، الطوموبيل كتوصل حتى للباب. هنا لا، هنا كتهود واحد المسافة، يمكن لك تخلي الطوموبيل الفوق وتهود واحد المسافة هنايا، كيكون الدراري عساسه الفوق ولا الدوار. والطار شكون اللي شاعل هاد الموسيقى؟ سكتها سكت اخويا داك الموسيقى على ما نساليو التصوير. الله يسترك. شوف ما شاء الله، شوف راك عارف اليوتيوب ما تيحملوناش هاد الموسيقى وهاد. شوف وانت ما عندك ماشي مشكل، اللهم بارك. شوف الحبيبة وراه الفراق صعيب، عدلتيني ومحنتيني، وعلاش الفراق علاش الحبيبة؟ البلايص ديال الماء الحمد لله كلهم زينين، بلايص الماء كلهم الفلاحة والخيرات مولانا، وديما الخضوريه في الماء. راك غادي نيشان في الطريق الطاهر، سير الحبيب. حتى هذاك العين اللي كانت في وسط القصب كنبعدو عليها هنايا دابا فاش خوا السد، فين كنا تنعومو داك الجهة. دابا ولينا نضربو هاد المسافة حتى هي. شوف تبارك الله شحال ديال الماء، وباركين علينا، احتفظ على الماء، عندك ما تضيع الماء، الماء لا حول ولا قوة، الخير موجود. الله سبحانه وتعالى انزله بمقدار البشرية والمخلوقات. المهم نقلبوا على شي بلايصه خاوية ونجلسوا، راه كاين اتساع الحمد لله، طلع اتساع. داير با رضا ضرب لي الطرق على قلبك، ولكن تبرد فاش توصل. تخرجش من الماء انت بحال الخويل هذا النهار ما يخرجش من الماء. oui لا ما يغرق، يغرق هاك الشعب. زيدها انا الخير عند مولانا. سبحان الله، سبحان الله العظيم، وسبحان الله بحمده. دابا دوك الليل هنا كينعسو البرودة تتكون. نعم السيد، حنا لا في المدينة في داك الصنادق الوقيت، ها هو الغير بنادم اللي كيباس كيتركب. هي العيشة البادية زعما الصراحة الله الخوت مزيان، يعيش بنادم في البادية ويخدم في المدينة، وهذه هي الحياة، حيت الحياة قصيرة. بنادم ملي تيدخل للمدينة تيبقى ملاهي مع الشغالات وسبق عليا نسبق عليك حتى كيلقى العمر داز، ما تمتع والو، ما عطاش لنفسو الحق في هاد الدنيا، كيبقى تابع الدنيا حتى كيلقى الحساب والعقاب. أربعة بكم جايبين 12 الخوب صاحبي، واي غديروا عرس ولا تباتوا وكالة يا خويا، مع الطويجين مع الخليعة مع البويضات، يا سلام. شو دابا المشكل حنا ديالنا، ها انتم شوف شحال ديال الزبل، ها ما كنخليوش بلايصتنا نقية، شوف ميكات وكارطون وقراعي. والله اخوتي زعما الا كنتو مسلمين ديروا لنا بحال اليابانيين، اليابانيين فين ما مشاو تيخليو بلاصتهم. ما تهربش، ما تهربش مني. يا الله، ويا وي طفجنا. الخويل كيعرف له القوالب وبقى واقف له. السلام عليكم. يا لطيف يا لطيف، اللقطة صورنا والله الا اللقطة صورنا واعر. ساعة وليدي خبعتني واحد الشجيره معاك نتايا، الصاب تكون كتصور. انا وكا كنت بلاصتك طاه كنت سكت لي قلب الحبل. ويا ويا وجايبين معاهم هذوك وطالقينها صاحبي، حشومه عليهم. انا راكب واحد هذا ما كتدور له كاع. اش من دوبير ما دار البيت بول. شوف واحد الحالة اخي كان هذا كنقول واحد واش غدير له؟ كدير ما خصهمش يطلقوه. مشكلة غير تعطيه بالظهر يبرزطك. هادي ماشي بليصه. لا لا هادي ماشي بليصه. سير بلايصنا لقيناها خاوية، ديك راه زوينة. ماشي هي هذه واقيلا البلاصة. هذيك القش في هذا غدا عندنا يلاه سيدي قلب على الحجرة. سير من خرقه. داك غيكون عندهم تا هما شي فيديو. ودابا هذوك غنقولوا كاينين، دابا ما كاين حتى واحد. حنا بقينا كنساعدوا معاه باش يخرج شي مولاي ولد. وياه. ما كاينش. شوف لا باقي ناعسين. دابا هو داك الكلب ما كينبع على شي حاجة. لا دابا انا في الدار بغيت نطل نشوف كاين شي ناس نقول لهم السلام. لا راه غطار خدم بعقله ولا كان دار تياكلو. ديك البيطون وكذا بغيت نقول لهم السلام ولا كذا. الدور صاحبي. هو تاكلي. الدور كره ياكلك الله تياكل. والمصيبة ملي كيعض ما تيطلقش هذاك. شو دابا هما ما يقولش واحد طل. والو الحمد لله. دابا كان مثلا عندنا غادي نتسنى انا جيت سكني. طل. دزناها. دزناها ولا باقا لهيه؟ لا باقا هي ديك اللي فيها الكلب. ياه على قال. ياه. ها؟ كانت شي شوية ماشي بحال هادي. كاين شي دراري هما داكين نشبوا حداهم. كاين تما المرضي. واه زيد نقلبوا ليه. غادي غنطلب هذا هذاك ما بان فيه هو كلشي قدامي ما نزيدوش. كل ما غرقتي نقول الحجر غادي نلقى. اجي ابراهيم بعدنا من الكل. السلام عليكم. من تما كاينه شي طريقه لعبه؟ كاينه. سير الحبيب. عندكم لا كلاب لا والو. السلام عليكم. الله يرحم الوالدين. واحد بنادم طرق واحد البيت بول تما كان هذه قصينا. صاحبي السلام عليكم. حشومه الحشومه كاع. كنا قراب لهذه، انا من هنا تبان لنا البلاصة اللي كنا فيها. صافي هي الشجرة اللي كنا فيها راه هي فيها الناس اصاحبي. ياك. صافي نقزو. صافي عندنا غلط فيما كان بنادم يقدر يغلط. يا جي نقلبوا شي بلايص. يجيب البلايص الحمد لله موجودين في ساعة صاحبي. تيساع طلعوا من الفوق اخويا ونبقاو غاديين. هذه راها بليصه ما خصهاش ليزر، راه عندنا واحد ليزر على حساب الغرق. صافي راه غير هنا واقيلا ولا على حساب رضا وصافي. انا غارقة واقيلا. انا نتاكد لك عندك حيد اجي بحال هكا. لا ماشي على حدك. طلع الطاهر للطريق. اجي من لهنا طاهر، اجي من لهنا، اجي بحالك، اجي طلع من لهنا واجي. ها هو انا عاوتاني نبح على شي ناس. ها وزيد قلب على شي بلايصه خاوية لا رضا. ها بلايصه اخرى ناضيه عاوتاني، ولكن هاد الجهة لهيه تيخيموا فيها الناس، حتى انا مخيمين، ولكن هذيك الجهة حتى هي مزيونه. شنو تما؟ واش لقيتو شي بليصه؟ انا راه قالوا شي واحد من القيطونوش. بلاصة صغيرة حتى هي. واش لقيتو شي بلاصة؟ ها؟ وها اللي بانت لكم وصافي. ها؟ زيدو غير لهنا. فين؟ لهاد البلايص. ما مشمشه واقيلا كتبان ليه. فين هاد الله؟ وراه كاينه بلايصه اللي مظلة بعدا شي شوية، غا هي صغيرة. ها وحده هنايا زوينة، هو على حساب رضا فين يعوم مسكين. راه كاينه هذه البلاصة راه ما غارقاش، راه ما غارقاش. كنا فاش مشينا عين الشقة تعرف تعوم في الغرق، راه تمشي تغطس لنا هنايا نوحلو فيه. راه ما غارقاش او تقيل دابا، وراه هذه دابا غير كتهود كتهود. فين مشى الطاهر؟ واخا على مرة صوراتنا بحال الله. وكيف ما كتشوفوا الطوجين ديالنا هو كيوجد، وما بغيناش نوريكم الوصفة حيت الطياب ديال الزوافريه ديال السدوده كيكون بنين. باش بنين تيكون بداك العويدات، وكتخليه وكتمشي تعوم كتعيش الحياة وكتلقاها يا سلام. شوف على طاجين ديال الزوافريه مخلط بطاطا البرقوق القرعة، اش غادي نقول لكم، ونسيت شي مواد اخرى حتى هي راه نسيتها. يلا وبصحتكم وراحتكم. يا سلام، بغيتكم تشموا الرويحه. يا سلام.